السلام عليكم. معكم إسرائيل حمودي من العمالة ديال بوجدور، موظف بالكتابة العامة لعمالة بوجدور، ملحق بباشوية بوجدور، موظف منذ الثالث من يناير 1983 في إطار واحد البرنامج اللي كدير وزارة الداخلية المناسك الحج للموظفين اللي هما كتوفر فيهم الشروط ديال أكثر من 20 سنة خدمة في الإدارة وأكثر من 50 سنة في السن ديالو. على هذا الأساس هذا تقدمت بطلب منذ الأوائل من شهر يناير 2017 السنة الجارية. تمت الموافقة على الطلب ديالي من طرف رئيس المباشر السيد باشا مدينة بوجدور، وتم إحالته على العمالة تحت إشراف السلم الإداري، شيء بالطبع يعني مسجل منذ تاريخه. بقينا كننتظروا من واحد المذكرة اللي هي 3209 حتى صدرت من وزارة الداخلية يوم 2 في شهر 3 من نفس السنة اللي هي 2017. دار جدول كما جات العادة اللي هو مشار إليها داخل المذكرة الوزارية. كان عندي ترتيب ديالي رقم 3 حسب ترتيب الإخوان اللي هم قبل مني، يعني بالنسبة هذوك اعتذروا الأسباب ديالهم كلها الله ييسر. بقى الأمل عندي أنا بالنسبة لي باش نأدي هاد الشريعة هذه اللي نسأل الله سبحانه وتعالى لا يحرمنا ولا يحرم حتى شي مشكل حتى شي مسلم منها. ونشكر وزارة الداخلية عليها ونطلب الله سبحانه وتعالى باش تعيد النظر، لأن بحال هذا الحيف اللي هو جا من طرف السيد عامل الإقليم في عوض واش أنا ضارب 35 سنة في الإدارة وكننتظر التكريم اليوم اللي هو في واحد الإقليم ديال التحدي عانينا فيه منذ سنوات كما يقال سنوات الرصاص، دازت علينا فيها الشده والفاده وما حتى شي حاجه ما قصرنا فيها، الحمد لله ادينا خدمتنا. واليوم بعدنا ما صافي ولينا اصبحنا سنحال على التقاعد باش نلقاو واحد الانصاف واحد الحنين من هاد الاباء ديال الاداره. للاسف جا الرد ديال السيد العامل ديال الاقليم على المصالح المركزيه لوزاره الداخليه انه لا احدا يرغب في الحج، يعني ايطانيون ما كاين حتى شي موظف اللي عنده رغبه هنا. بالله عليكم هذا السيد هذا الحيف اللي هو ان كيشير بانه على ان راه ما كاين حتى شي موظف اللي باغي يمشي لهذه الشريعه هذه. حنا ما كاين حتى مسلم هذا، ولكن هذا يستحضرني في غير قول الله سبحانه وتعالى قل لو انتم تملكون خزائن رحمه ربي اذا لامسكتم خشيه الانفاق. يعني هنا كيتبين لنا على ان الايمان في هذا الناس، وهذا اللي هو مسؤول الاول ديال الاقليم اللي عليه باش يحترم التعليمات ديال امير المؤمنين. دولة إسلامية لله اللي هي الحمد لله يسير أمورها أميرا للمؤمنين. يأتي ممثله في الإقليم أين إيمانك بالله إن كنت ترى بأننا نحن يعني لا أحد منا. هذا هو التكريم الذي ننتظره منك. ومنذ تقريبا الساعة 4 مساء وأنا في اعتصام أمام مكتب السيد رئيس الشؤون الداخلية في العمالة إلى غاية 12 ليلا حاليا دابا في هذا الوقت. تم أخذي بالقوة بعد تدخل عناصر القوات المساعدة ورمي في هذا المكان على هذا الرصيف في هذه الواجهة وفي هذا الليل وفي هذا الوقت. ولكن شكواي إلى الجهات المسؤولة وإلى أمير المؤمنين الصاهر الأول على مصلحتي وعلى تسييري وعلى كل من هو صراحة يئن ويحن إلى الأب أن تعاد النظر لهؤلاء. صراحة هذا أمر صراحة يؤسفني، والله الذي يؤسفني صراحة. أنا أنتظر اليوم أن يؤذن السيد العامل وأن يأخذ بيدي وأن يشكرني على ما قدمته لهذا الوطن. أجده يرمي بها كذاك لا حول ولا قوة إلا بالله. أسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يؤاخذنا بهذا الذي لا إله إلا الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. قل يعني من حيث الإيمان بالله عليكم، أين هو المؤمن الذي والله لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. هذه المحبة كمسلمين برا على كوني أني خدمت وأديت ما علي من ناحية الإدارة ولا زلت أؤديها ولست ممتنعا عن ذلك. اليوم بالله عليكم أسأل الجهات المختصة أن تؤازرني وأن تأخذ بيدي وتنصفني من هذا الذي وها هنا القافلة ليست واقفة. أنتظر منه كما عمل الآخرون بأنهم سيتم متابعتي وتفصيل ما يلائمهم بأنني مشاغب بأن كذا. ولكن الحمد لله المدينة تعرفني وأعرفها، وهذا أمر الحمد لله وهو لأداء شريعة الحج. بالله عليكم بالله عليكم بالله عليكم آزرونا. شكرا جزيلا.